السلام عليكم اعز واغلى متتبعات. نتمنى ان la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. غادي نوريكم طريقه ديال التركاب ديال المرمى في نص طوق اللي déjà مولاتو كانت خدماتها بالسفيفه، يعني كان الخياط لصقها لها فوق الثوب، وانا رجعت حليتها ولصقتها في نص طوق مفتوح. يعني كان نضرب في داك القيطان وكنضرب في المرمى وكندير غرزه في الوسط. كيف ما كتلاحظوا يعني كتجي الخدمة مفينيه. لصقت déjà الجهة الاخرى ودابا بقات لي هاد الجهة، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم ولو غير لقطات من هاد الخدمة. كيف ما قلت لكم هنا كنضرب ضربه في الثوب، يعني في داك الطرسال، وكنضرب ضربه في المرمى اللي الصراحة هاد الزواقه فنه.